الوغ بسم الله الرحمن الرحيم، على بركة الله. بالنسبة لهذه الحصة هي الحصة الخاصة بالار او صديق ريشيرش اوبيراسيونيل، وكما تعرف الكل انه نصف مادة من احدى المواد ديال الايكونومي جيستيون. دونك غنتعرفوا على مجموعة الحوايج من بينهم لي جينيراليتي سيغ لي بروغرام لينيير اللي بديتها بواحد الاكزامبل باش نعرفوا مجموعة ديال لي باز ومجموعة ديال التكنيك اللي غنحتاجو من بعد، من بينهم لا فورم كيفاش تكون لا فورم كانونيك، لا فورم ستاندار، لا فورم جينيرال اللي هي ماتريسيان، اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك عندنا واحد ليكزامبل اللي غنحاول دابا نشرحو. عندنا برودوي 1 و برودوي 2. بالنسبه لهذا البرودوي 1 كنربحو منه 8 دراهم، وباش ننتجوه خاصنا نديوه نصاوبوه 5 سوايع في الماشين 1 و 7 سوايع في الماشين 2. وبالنسبه للبرودوي 2 كنربحو فيه 7 دراهم، ولكن 6 سوايع في الماشين 1 و 3 سوايع في الماشين 2. علما ان هاد الماشين 1 باش تصاوب لنا هاد البرودوي 1 كتطلب 5 سوايع، وباش تصاوب لنا هاد البرودوي 2 تطلب 6 سوايع، وما خاصهاش تفوت 15 ساعة ديسپونيبل 15 ساعة في النهار. والماشين 2 7 سوايع باش انها تنتج برودوي 1 و 3 سوايع باش انها تنتج برودوي 2، وهي ديسپونيبل غير 13 ساعة. الوغ اول حاجه كنشوفو نهار الامتحان واش البروف كيدوي على الماكس ولا المين. باش كنعرفوها الا كان تدوي على الماكس ماكسيميزاسيون بروغرام دو ماكسيميزاسيون، دونك كنعرفو انه كيدوي على البروفيل. الا بغينا نعرفو انه كيدوي على البروغرام دو مينيميزاسيون كيدوي على ليكو. فهاد الحصه لقينا كيدوي على البروفيل، دونك بروغرام دو ماكسيميزاسيون هو باش غنخدم. دونك غادي نعتبرو x1 و x2 هما لي فاريابل اللي غنخدمو بهم سوا x1 et x2. x1 la quantité à produit du produit de A، علما ان A هي النومبر ديال البرودوي ديال A، شحال من برودوي 1 درنا. و لا quantité produit de B هي لي برودوي 2، شحال من برودوي 2 نتجنا. الوغ بما اننا قلنا بروغرام ماكسيميزاسيون، دونك البروفي توتال غادي يولي 8 دراهم، هي 8 في اكس 1. اكس 1 قلنا هي لا كونتيتي، دونك اي حاجه اونتربريز بغات تماكسيميزي البروفيل تدير البري في لا كونتيتي، تعرف شحال غاتماكسيميزي. دونك اكس 1 هما المجاهيل اكس 1 و اكس 2، دونك 8 في اكس 1. اكس 1 شحال نتجنا هنا دابا اللي غنبغيو نعرفو دابا. دونك غنحاولو نخدمو بروغرام ماكسيميزاسيون باش نعرفو هاد اكس 1 شحال الماكس ديالها اللي غنتجو فيها، زائد 7 اكس 2 7 دراهم، وغنضربوه في النومبر ديال لي برودوي ديال الثاني. الوغ هادي او نيفو ديال ار او كتسمى لا فونكسيون اوبجيكتيف. فونكسيون اوبجيكتيف. الوغ كما قلنا غادي نماكسيميزيو زد. ماكسيميزي زد 8 اكس 1 زائد 4 اكس 2 زائد 7 اكس 2 عفوا 7 اكس 2. الوغ لا كونترانت ديال الماشين ام 2 ديال ام 1، عندنا كونترانت ديال الماشين ام 1. قلنا ان ماشين ام 1 عندها 5 سوايع برودوي باش انتج برودوي 1 و 6 سوايع باش انتج برودوي 2. قلنا زعما واش ممكن زعما نزيد واحد 3 سوايع هنا وواحد 4 سوايع هنا، ولكن قال لك انها ديسپونيبل 15 ساعه. دونك هذه كونترانت بالنسبه للماشين 1. دونك غتولي بحال هذا الشكل 5 اكس 1 اللي هي 5 اكس 1 5 ديال السوايع باش انتج داك البرودوي 1 و 6 سوايع باش انا تنتج داك البرودوي 2، ولكن هي ديسپونيبل غير 15 ساعه. دونك مثلا غنعوضو هنايا واحد وهنا واحد. 5 زائد 6 هي 11 صغر من 15. دونك ممكن نعوضو هنايا. دونك هذا هو الدور ديال الار او. خاص نماكسيميزيو هذيك الماشين حتى تخدم الماكس ديالها، حتى تكون اصغر او يساوي حتى تكون تساوي 15 ساعه. عاد تما غنعرفو بانها راه وصلنا الماكس علاش كنقلبو. دونك بالنسبه للثاني كونترانت الماشين ام 2،
عندنا الماشين ام 2 هي هذه. قلنا ان ماشين 2 ام 2 كتخدم غير 7 السوايع في البرودوي 1 و 3 السوايع في البرودوي 2، وانها ديسپونيبل غير 13 ساعه. دونك هذه كونترانت الثانيه. دونك 7 في اكس 1 زائد 3 اكس 2 صغر او يساوي 13. واحد الحاجه اخرى خاص نعرفوها، كونترانت دو لا نو نيجاتيفيتي دي فاريابل. ما يمكنش هاد الفاريابل يكون نيجاتيف، ما يمكنش يكون شي ساعه ما عمرنا شفنا شي ساعه نيجاتيف ناقص ساعه ولا ناقص ساعتين. دونك توجور اكس 1 و اكس 2 بوزيتيف كبر او يساوي الصفر، وكتكتبوها في الامتحان حتى هما تيكون واحد البورسونتاج ديال النقطه عليهم، وهادشي بروف تيأكد عليهم حيت ضروري. دونك اكس 1 و اكس 2 خاص يكونوا بوزيتيف. الو غنتعرفوا على لا فورم كانونيك. اول حاجه غنتعرفوا على لا فورم كانونيك كي كتكتب. دونك لا فورم كانونيك كتكتب على هذا الشكل: ماكسيميزي زد 8 اكس 1 زائد 7 اكس 2. قلنا ان 8 هما و 7 هما لو بروفيل، و اكس 1 و اكس 2 هما لي برودوي. دونك كتكتب على هذا الشكل. تناخدو كيما غنبين لكم دابا، كناخدو 8 وكنضربها في اكس 1 زائد 7 في اكس 2. هذا هو ماكسيميزي زد. سو كونترانت عندنا 5 ها هي كنضربها في اكس 1 وكناخدو 6. دونك كناخدو 5 و6 و7 و4 حتى هو اللي بحال هكا، بحال هاد المربع كناخدوه 5 6 7 8. دونك كنحطو 5 6 7 8 و 15 و 13. دونك كنا 15 ساعه زائد في اكس زائد 6 في اكس 2 صغر من 15. هي الكونترانت الاولى. حنا كنزيدو اصغر من يساوي، هي الكونترانت الاولى. والثانيه هي 7 اكس 2 اكس 1 زائد 3 اكس 1 صغر او يساوي 13. هي الكونترانت الثانيه. كنحطو الكونترانت الثانيه هنا، وكما قلت لكم دابا كنزيدو اكس 1 و اكس 2 خاص دائما يكونوا كبر من الصفر. دونك على هذا الشكل ملي كنساليو هنا كتخرج لنا لا فورم كانونيك. هذه كتسمى لا فورم كانونيك. دونك دابا غادي ندوزو لا فورم جينيرال. لا فورم جينيرال تكتب او جينيرال ا اكس صغر او يساوي بي. اشنو هي ا؟ هي هاد، هي 5 اكس 1 زائد 6 اكس 2 زائد 7 اكس 1 زائد 3 اكس 1. هي اودي عفوا 5 و6 و7 و3. واشنو هما اكس؟ هما اكس 1 و اكس 2. واشنو هما بي؟ هما 15 و 13. دونك هما هادو ا 1 هي 5. ها هي ا 1 هي 5، هي اللي الاول الكولون الاول هي ا 1. مثلا ا 2 2 هي 3 اكس 2. هي اللين الثاني الكولون الثاني لو بوين دانترسيكسيون ديالهم لقيتو في الجبر هو 3 اكس 2 هي 3. لي اكس 1 قلنا كنكتبهم على الشكل اصغر من او يساوي بي. بي قلنا هما 15 و 13 تكتبوا حتى هما او نيفو ديال الكولون. بحال مثلا بغينا دابا مثلا بغينا هاد الاولى 5 اكس 1 هي ا 1 هي ا 1 مضروبه في اكس 1 صغر او يساوي بي 1. دونك فهمنا دابا. دونك الباساج من هنا لهنا ولا من هنا من هنا راه كيف عادي. دونك غتزيد سي 1 هي 8 او سي 2 هي 7 وكنديرو مضروبه في اكس 1 اكس 2. دونك هذه هي كيفاش تكتب لا فورم ماتريسيان. راه هذا الشكل، راه هي 8 وهذيك هي سي 2 هي 7. بحال مثلا بغينا ندوزو من هنا لهنا غنديرو 8 مضروبه في اكس 1 عادي اللين الاول الكولون الاول كما قرنا في لاجيبر. عاوتاني 7 مضروبه في جوج في اكس 2. ها هي 7 مضروبه في اكس 2. عاوتاني من هنا لهنا ا 1 قلنا كنضربو في اكس 1 زائد ا 2 مضروبه في اكس 2. هي هادي ا 1 مضروبه في اكس 1 زائد ا 2 مضروبه في اكس 2. نعوضو قلنا ا 1 هي 5. ها هي 5 وقلنا ا 2 هي 6. وقلنا مثلا ا 2 هي لين الثاني الكولون الاول هي 7. وقلنا مثلا ا 2 هي 3. دونك بي بالنسبه بي 15 ها هي 15 وبالنسبه للاخرى 13. دونك من هنا لهنا الى جمعنا هاد 5 اكس 1 زائد 6 اكس 2 زائد 7 اكس 1 مع 3 اكس 2 صغار من يساوي 15 13 غنرجعوا لا فورم كانونيك.
وقلت لكم باش ندوزو من هنا لهنا راه الطريقه راه نفس الطريقه سهله. يكفي اننا نديرو لا فورم جينيرال ديالها هي ا مضروبه اكس صغر من او يساوي بي، وكنخدمو عاديين. ها هي لا فورم. دونك هادي ما فيهاش تعقيد. دونك اللي قرا الجبر مزيان ما غادي يفهمني مزيان، واللي ما فهمش غادي يصيفط لي في الخاص وغادي نشرح ليه. مرحبا. الوغ لا فورم ستوندار، الفرق بين لا فورم كانونيك ولا فورم ستوندار راه باين. اشنو هما التغييرات اللي تيكون عندنا ماكسيميزي 8 اكس 1 زائد 7 اكس 2 دونك عادي، سو كونترانت 5 اكس 1 زائد 6 اكس 2 صغر او يساوي 15. كما قلت لكم قبيله 5 زائد 6 راه يلا 11 صغر من 15. حنا ما عارفينش اكس 1 و اكس 2. اش كنديرو؟ كنزيدو لي زيكار باش انا نديرو تساوي. هاد لي زيكار هو اللي كيمثل الفرق ما بين هاد 15 وهاد 11، واخا ما عارفينش هاد اكس 1 اكس 2. دونك ملي غادي نعرفو هاد اكس 1 اكس 2 غادي يمشي لي زيكار بشرط انها تساوي 15. دونك هاد لي زيكار هو الفرق ما بين هادو وهادو، وبشرط عاوتاني هاد اكس 1 و اكس 2 و 1 و 2 خاص يكونوا كبر من الصفر. دونك مفهوم. قلنا اننا لا فورم ستوندار على غرار لا فورم ستوندار. دونك غنرجع لكم للجدول الاول باش نشرح لكم مزيان. دونك هنايا مثلا 5 السوايع ماشين 5 السوايع زائد 6 السوايع هي 11 ساعه. قلنا بان هاد الماشين كتخدم غير 15 ساعه. دوك 15 ناقص 11 4. دوك حنا عندنا مجاهيل هنا اكس 1 و اكس 2 عندنا مجاهيل ما عرفناش شحال. دوك هذوك المجاهيل 4 ممكن تكون فهمتني باش اننا نديرو هنا تساوي. هذا هو الفرق بيناتهم. عاوتاني مثلا هنا 7 السوايع زائد 3 السوايع يلا هي 10 السوايع صغر من 13. دوك الفرق بيناتهم 3. دوك 3 هي لي زيكار. تنديرو لي زيكار وكنرجعو تساوي باش ما نديروش اصغر من او يساوي. هذا هو الفرق بيناتهم. وكنزيدو او 1 و او 2 خاصهم يكونوا بوزيتيف، و اكس 1 و اكس 2 خاصهم يكونوا بوزيتيف. علاش لونتها بالصفر؟ حيت الاغلبيه نهار الامتحان تيكون شويه ستريس وكينساهم، والبروف تيوصي نهار الكور بان الانسان خاص يديرو نهار الامتحان باش يتحسب ليه النقطه ديالو. الوغ غندوزو للثانيه لا ميثود غرافيك. لا ميثود غرافيك غنحتاجو لا فورم كانونيك باش اننا نديروه. دونك عندنا واحد لا فورم كانونيك اخرى. دونك دابا عارفين كي كتكتب لا فورم جينيرال، عارفين كي كتكتب لا فورم ستوندار، عارفين كي كتكتب لا فورم ماتريسيان. دونك دابا غندوزو لا فورم كانونيك اللي غنخدمو عليها باش اننا نديرو الجرافيك. الوغ عندنا ماكسيميزي زد تساوي 50 اكس 1 زائد 10 اكس 2 سو كونترانت. عندنا ثلاثه ديال لي كونترانت هاد المره، الاولى والثانيه والثالثه. راه عارفين شنو هما لي كونترانت. دونك عندنا 3 اكس 1 زائد 6 اكس 2 صغر من 30، اكس 1 زائد اكس 2 صغر من 20، و 6 اكس 1 زائد 2 اكس 2 صغر من 12. الوغ الكونترانت الاولى غنخدموا على الكونترانت الاولى، وكذلك الكونترانت الثانيه، وكذلك الكونترانت الثالثه. دونك غندير كل وحده على حده باش نفهموا مزيان. دونك عندنا كونترانت الاولى ها هي 3 اكس 1 زائد 6 اكس 2 صغر من او يساوي 30. دونك غنحاولوا نرجعوا على الشكل باش نحسبوا نديروا التعويض ديال النقط باش نحسبها. عندنا 3 اكس 1 زائد 6 اكس 2 تساوي 30. غنقولوا سي اكس 1 تيكال 0. هاد اكس 1 الا كانت 0 دونك غتولي 3 في 0، غتولي اكس 2 تساوي اش كتساوي اكس 2 غتولي تساوي 30 مقسومه على 6 اللي هي 5. دونك ها هي النقطه الاولى 0 5 احداثيات ديال الكونترانت الاولى 0 5. سي اكس 2 نحاولوا نعوضوا دابا اكس 2. سي اكس 2 ايتيكال 0. دونك اكس 2 ايتيكال 0. اكس 1 غتساوي اكس 1 غتساوي 30 على 3 اللي هي 10. دونك اكس 1 كنحطو هو الاول هي 10 0. دونك هاد 0 5 مع 10 و 0 هما الاحداثيات ديال ا اللي غادي نتخاسيو في الجرافيك. دونك عقلوا عليهم 0 5 10 0. الوغ الكونترانت الثانيه، الكونترانت الثانيه هي هذه اكس 1 زائد اكس 2 صغر او يساوي 20. دونك اكس 1 زائد اكس 2 صغر او يساوي 20. دونك اكس 1 زائد اكس 2 تساوي 20. سي اكس 2 ايتيكال 0. الا عوضنا هاد اكس 2 ب0 دونك اكس 1 شحال غتساوي؟ اكس 1 اوتوماتيك غتساوي 20 هي هادي 20. سي اكس 1 ايتيكال 0 نعوضو اكس 1 ب0 غتساوي اكس 2 غتساوي لنا 20.
دونك عادي ما درت شي حاجه غير طريقه الحساب. دونك الاحداثيات ديال النقطه بي هي 20 0 0 20. الوغ الكونترانت الثالثه عندنا 6 اكس 1 زائد 2 اكس 2 صغر او يساوي 12. دونك اش كنديرو 6 اكس 1 زائد 2 اكس 2 تساوي 12. نفس الطريقه غنديرو سي اكس 1 تيكال 0. دونك اكس 2 غتساوي غنرجعو 2 اللي هي غنقسمو عليها هي 12 على 2 اللي تيكال 6. و سي اكس 2 غنبداو عاوتاني سي اكس 2 تيكال 0 تنديرو زعما ديال اكس 1 تيكال 0 ديال اكس 2 تيكال 0 باش نعرفو كل وحده اش غتساوي لنا. سي اكس 2 تيكال 0 دونك اكس 1 تيكال 12 على 6 اللي هي 2. دونك الاحداثيات هما على الشكل التالي 0 6 وهنا كنسبقو اكس 1 هي 2 والاخرى 0. هادو هما الاحداثيات ديال النقطه سي. وبالنسبه لزد عندنا 50 اكس 1 زائد 10 اكس 2. كنفترضوا ان زد كيساوي 0. دونك هاد زد كنعوضوه بالقيمه ديالو 50 اكس 1 زائد 10 اكس 2 تيكال 0. دونك اكس 2 كنبغيو نجبدو اكس 2 اللي هي ناقص 50 غنرجعو ناقص 50 اكس 1 تقسمو على 10 كتمشي 10 مع 0. دونك 10 مع 0 تبقى غير ناقص 5 حيت ملي غنختزلو هنا بصفر غتبقى ناقص 5 على 1 اللي هي ناقص 5. ونفس الشيء غنعوضو سي اكس 1 تيكال 0. دونك اكس 2 تيكال 0 حيت عوضنا هنا بصفر. 0 في ناقص 5 هي 0. وعاوتاني سي اكس 1 تيكال سي اكس 1 تيكال 1. دونك اكس 2 غيعطينا 5. الا كان هاد اكس 1 كيساوي 1 دونك هاد اكس 2 غتعطينا ناقص 5 في 1 اللي هي 1. دونك هذا هما الاحداثيات ديال دي 0 0 اللي هو او اللي هو المركز واحد ناقص 5. دونك هاد النقط كاملين غنمشيو نطراسيهم في غرافيك وعطانا هاد الشكل. الوغ غنديرو كل نقطه على حده. عندنا الكونترانت الاولى هي ا. ها هي الكونترانت الاولى ا 0 5. دونك 0 ها هي 0 5 0 5 10 0. ها هي 0 5 10 0. ها هي ا. غادي نجمعو بين هاد جوج النقاط. ها هو مستقيم ا شي قريناه في الماط. المستقيم ا هو هذا. غندوزو الاحداثيات ديال النقطه الثانيه بي 20 0 0 20. الوغ 20 ها هي 20 بلا هي 20 ها هي 20 0 و 0 مع 20 كنجمعوهم بجوج. هذا هو المستقيم بي. الوغ الكونترانت الثالثه لقينا حتى هي الاحداثيات ديالها فين هما 0 6 0 6 تحت لهنا 6 جوج 0 جوج 0. ها هما كنجمعو بين النقطتين. ها هو المستقيم سي. هذا مستقيم سي هذا اللي بالاحمر ها هو. الوغ اخر مستقيم اللي هو دي قلنا 0 0 اللي هو المركز 0 0 1 ناقص 5. دونك واحد ها هي واحد غنميل لهاد الجهه اليمين واحد وناقص 5 لتحت غادي نجمع بها. دونك قلنا انه تيدوز من المركز. دونك ها هو على خط متقطع دايز من ناقص 5 و 1 اللي هي تلقاو هنايا بوين انترسيكسيون والمركز. دونك غادي يدوز منها. دونك ها هي عطاتنا واحد لا زون وهاد لا زون عندنا مجموعه النقاط او اف جي. هاد لا زون اللي بالصفر كتسمى لا زون ادميسيبل ولا لا زون اكسيسيبل. دونك حنا عندنا مجموعه ديال النقاط او و اف و جي. هادو تيتسموا لي سوليسيون اوبتيمال. ولكن من هاد لي سوليسيون اوبتيمال بما اننا الماكسيم في النيفو ديال الماكسيميزاسيون خاصنا نعرفوا اللي كبيره فيهم باش نعرفوا ان داك البو هو لو بو اوبتيمال. ديك النقطه اللي اوبتيمال لان ديك النقطه اللي غادي تخدم لنا دوك لي ماشين دوك النقط ديك لي زيكار اللي كنا قلنا قبيله ديك ان ديك لي ماشين ما تيخدموش وقت كامل. اشنو هو هاد لو بوين هذاك اللي غادي يعطينا ان ديك لي ماشين كاملين غادي يخدموا ديك ديسپونيبل بحال ديك مثلا هاد نرجع لكم للطابلو بحال هاد الماشين الاولى خدامه 15 ساعه قلنا 5 زائد 6 11. اشنو هو داك البوين اللي غادي نعوضوا به دوك اكس 1 و اكس 2 باش انها تخدم 15 ساعه كونتيني. بحال مثلا 7 زائد 10 ديال الماشين الثانيه 10 خاصها 3 سوايع. اشنو هو دوك البوين اوبتيمال اللي غادي نلقاو اللي غادي انه يماكسيميزي لنا هذيك الماشين تخدم كونتيني.
هذا باغ اكزومبل بالنسبه لهاد التمرين اللي عطيتكم مع اكزومبل. اما حنا راه خدامين في كونترانت اخرين، عطيتكم مع اكزومبل بداك الجدول. الوغ غادي ندوزو، عندنا احداثياتهم هادو او دونك كنجبدو غرافيك او، ها هي او هي، ها هي 2 0 جوج 0، ها هي جوج في اكس 1، دونك هادي تعتبر بحال قلتي اكس 1 وهادي اكس 2، دونك جوج 0. حيت دائما حنا كنسبقو بالاكس 1 دي زيكس. محور افاصيل هو الاولى عاد محور الاراتيب. الوغ جوج 0 جي، ها هي الجي شحال لقينا فيها 0 5 0 5، ها هي 0 5. عندنا او كذلك المركز او 0 0. والاشكال عندنا اف ما عرفناش الاحداثيات ديالها حيت جات هنا الوسط. شفتوها فين جات الوسط هنايا، راه باينه فين جات الوسط. ما عندناش الاحداثيات ديالهم. دونك باش نحلوهم باش كنجبد الاحداث ديال اف كنديرو النظمه هي اللي غتجيب لنا الاحداثيات ديال اف. دونك شنو هي النظمه اللي غنخدمو عليها؟ عندنا ان واحد المستقيم هنا اللي سميتو المستقيم سي، وواحد المستقيم اخر هو المستقيم ا. وقلنا في الاول ان كاين دوك المستقيمات هم هادو، هاو المستقيم ا هاو الكونترات الاول، ومستقيم سي هاهي المعادلة ديالهم بجوج. دونك غناخدو هادي مع هادي، هاهم 3 اكس 1 زائد 6 اكس 2 يساوي 30، 6 اكس 1 زائد 2 اكس 2 يساوي 12. دونك غادي نحلهم يا اما بطريقه التعويض يا اما طريقه التاليف الخطيه. لقيتو مجموعه ديال الطرق، انا عوضتها اوتوماتيك في ابليكاسيون. خرجت لي ان اف المهم غادي تخدموا بطريقه التعويض ولا الداله التالفيه ولا اي حاجه، غادي يخرج لكم هاد الحلول. اف اكس ديالها هو 0.4 و y ديالها هي 4.8. هادو هما الاحداثيات ديال اف. هذيك اف اللي كانت في الجرافيك، هذوك هما الاحداثيات ديالها. هاهم هاد الاحداثيات ديال هاد النقطه هادي هما 0.4 مع 4.8، هي 0.4. دونك 0.4 غتجي في شي بلاصه هنايا قبل واحد، و 4.8 دونك قريبه ل5. دونك ملي حسبتها الابليكاسيون عطاتني 0.4 و 4.8. دونك اش كنديرو ملي كنحصلوا على هاد النقاط؟ كنرجعو كنعوضو في زد. فهادي كنعوضو x1 و x2. عندنا x1 و x2 هما الاحداثيات ديال كل نقطه اللي جبناه دابا، و50 و10. دونك حنا كنحطوها. دونك انا ناخدو اول نقطه هو او، قلنا او انه اصل مركز 0 0. دونك ناخدو 50 كنضربوها في الصفر زائد 10 كنضربوها في الصفر، دونك زد كتخرج لنا 0. دونك ماكسيميزي ديال زد في هاد الحاله 0. ناخدو النقطه الثانيه او جوج 0، هي او اللي كنا جبنا النقطه. عرفتو ملي جبنا النقطه الاحداثيه ديالها؟ راه شفتو الفيديو، شفتو عفوا الجرافيك. جوج 0. الوغ 50 في جوج زائد 10 في صفر اللي هي 100. دونك كندوزو للجي. الجي فيه احداثيات 0 5، كنعوضو كذلك 0 في 50، ها هي 0 في 50 زائد 10 في 5، 0 في 50 زائد 10 في 5، دونك كتساوي 50. دونك اف اللي قلنا الطريقه باش كنجبدو الاحداثيات ديالها، عندنا 0.4 في 50 زائد 10 في 4.8. هاد 10 و 50 راكم عارفين ملي كنجيبوهم، راه من الماكس زيد من لا فونكسيون اوبجيكتيف اللي كنت قلت لكم في الاول. دونك 50 مضروبه في 4 في 0.4 زائد 10 مضروبه في 4.8، دونك كتساوي لنا 68. دونك زد ا هي الكبيره اللي فيها 100، تابعها زد اف اللي هي 68، عاد زد جي اللي هي 50، عاد زد زيرو اللي هي 0. الوغ زد او هي لا سوليسيون اوبتيمال. دونك من الجرافيك كنعرفو بان زد او ومن طريقه الحساب راه ممكن ناخدو حتى مسطره وغادي نديروها بالجرافيك. ناخدو حتى مسطره
غنمشيو هاد المستقيم هذا غادي نلقاو بان باغالين مع هاد المستقيم هذا ديال هذا اللي بالاحمر، وغادي نلقاو بان هادي هي لو بوين اوبتيمال، هي البوين الكبيره اللي غتماكسيميز لنا البروفيل. الوغ utilisation de ressources. دونك في هاد utilisation de ressources غادي ناخدو ديك زد اللي لقينا دابا، هاديك زد اللي لقينا دابا، هادي زد اللي خرجتنا 100 غنعرفو واش ماكسيميزات ولا لا. واخا هي راه سوليسيون اوبتيمال عرفناها سوليسيون اوبتيمال، دونك هي اللي غتماكسيميز لنا البروفيل، وكذلك في الجرافيك لقيناها. دونك غنشوفو ديك ايتيزاسيون دو ريسورس. اشنو هما ايتيزاسيون دو ريسورس؟ غنشوف واش قادره تماكسيميزي شي حاجه من ديك لو كونترانت. عندنا زد جوج زيرو، دونك خليناها من هنا لحدا ديالها جوج زيرو، كنمشيو كنعوضوهم. فين غنعوضوهم في لي كونترانت. عندنا ديك لو كونترانت بثلاثه، هادو هادي 3 اكس 1 زائد 6 اكس 2 صغر من 30، اكس 1 زائد اكس 2 صغر او يساوي 20، 6 اكس 1 زائد 2 اكس 2 صغر من 12. هاد لي كونترانت كاملين كنعوضو فيها داك لو بوين اوبتيمال، كنشوف واش انها غادي تماكسيميزي شي وحده فيهم، غتماكسيميزي شي وحده من هاد ثلاثه. دونك عندنا زد جوج زيرو، غنعوضوها في الاولى هي 3 في جوج زائد 6 في زيرو، 6 في اكس 2 اللي هي زيرو، 6 صغار من يساوي 3، خرجنا غير ديال 24 ساعه. دونك ما نفعتناش في هاد الاولى. ندوزو للثانيه، عندنا جوج في اكس 1، جوج في اكس 1 هي جوج زائد زيرو اللي هي في التوتال تخرج لنا جوج، هي جوج زائد زيرو هي جوج، دونك صغار من 20 ساعه. دونك عندنا واحد الغيس ديال 18 ساعه، دونك ما صالحاش لينا. غنشوفو الكونترانت الثالثه واش غتكون بوين اوبتيمال بالنسبه ليها. عندنا 6 اكس 1، دونك 6 مضروبه في جوج هي 12، 6 عفوا 6 مضروبه في جوج هي 12 زائد 0 مضروبه في جوج اكس في جوج اللي هي 0، دونك 12. دونك عندنا الغيست ديال 0 ساعه. دونك هذاك بوين راه بوين اوبتيمال بالنسبه لا كونترانت الثالثه، دونك قادر انه يماكسيميز لنا البروفيل. الوغ غنشوفو دابا كيفاش كنجبدو البيفو. الوغ البيفو عندنا واحد ليكزومبل، عندنا ماكسيميزي زد 35 اكس 1 زائد 15 اكس 2 سو كونترانت 3 اكس 1 زائد 6 اكس 2 زائد لي زيكار تساوي 160، اكس 1 زائد 2 اكس 2 زائد او 2 100، 6 اكس 1 زائد 6 اكس 2 زائد او 3 يساوي 120. دونك كنرجعو لا فورم ماتريسيان. دونك راه شرحت لكم اشنو هي كنديرو فورم ماتريسيان. دونك غادي نحطو اول حاجه كنحطو زيد هنا، زيد كنحطو في اللين زيرو كنحطو 1 0 0 0، هادو دائما كيبقاو بحال هكا. هادوك اللي بوزيتيف ديال زد كيرجعو نيجاتيف، ناقص 35 ناقص 15 كنحطوهم نيجاتيف، ناقص 35 ناقص 15. هنا خلاص كنحطو x1 x2 x3 وكذلك لي زيكار تا هما كنحطوهم. دونك هنا كيما وقع ليا وقفت اللي وقع لكم تما انني نسيت ما درتش x1 x2 e1 e3 e2 خاص يكون كاملين كبر قطعا من الصفر، كبر او يساوي من الصفر. الوغ هاد x1 x3 6 عادي درت فيهم 0 0 0 ما عندناش، و 1 و 2 و 3. الوغ عندنا تنديرو 3 مع 6 كنحطوهم هنا 3 مع 6 1 2 كنحتاج تنديرو على الترتيب ديالهم 1 2 1 2 وهنا 6 6 6 6 الترتيب ديالهم. دونك عندنا او 1 عندنا كاينه في الاولى، دونك كنحطو ليها ها هي عندنا 1 0 0، دونك ما كايناش في او 2 ما كايناش في الاولى و 3 ما كايناش كذلك، كاين عندنا 1 في الثانيه عندنا او 1 دونك 0 1 0، ها هي او 2 كاينه مع هاد 1 و 2 ها هي. وعندنا 6 اكس 1 زائد 6 اكس 2 كنحطو 6 6 وعندها او 3، دونك كنمشيو حتى ل او 3 عاد كنديرو 1. وهاد 160 و 100 و 120 كنحطوهم في البي اي سيغ ا اي جي.
160 100 120. الوغ اول حاجه كنديرو باش نحدو الكولون ماشي لا لين، الكولون بيفو. اول حاجه كنشوفو اللي صغيره ما بين x1 x2 x3 اللي صغيره بزاف ونيجاتيف. الوغ الاصغر اكثر نيجاتيف هي ناقص 35. دونك هذا هو الكولون بيفو. هذا هو الكولون بيفو. ملي كنعرضو هذا بانه هو الكولون بيفو كنمشيو للبي اي سيغ اي جي. كناخدو بي اي، راه عارفين شنو هما لي بي، هما هاد اللي درنا في ماتريس راه شرحت لكم دابا. 160 تنقسموه على 3، ها هو 160 مقسومة على 3 خرجت 53.3. كذلك ناخدو 100 وغنقسموه على 1، 100. غناخدو كذلك تالت 120 كنقسموه على 6 كيخرج لنا 20. كذلك في لا لين بيفو كناخدو الصغير، دونك الصغير هو 20. دونك لو بوين دانترسيكسيون اونتر لا لين بيفو et la colonne pivot هو البيفو. ها هو لا كولون و لا لين لو بوين دانترسيكسيون ديالهم هما 6، دونك هذا هو البيفو. دونك الا بغينا نحدو عاوتاني بطرق اخرى كاين مجموعه ديال الطرق. دونك اختاريت باش انكم ندير لكم هاد لا فورم ماتريسيال اللي كتحط بزاف في ليكزام. دونك غنتعرفوا على حاجه اخرى اللي غنحتاجوها لي زيكزام اللي كتعطى بزاف، هو لو باساج من البريمال للديال. بريمال ديال الماكسيميزاسيون، الباساج للديال ديال المينيميزاسيون تيكونوا مجموعه ديال التغييرات. دونك غادي نعرفوهم. عندنا واحد لا فورم، عندنا ماكسيميزو زد 1000 x1 زائد 700 x2 زائد 100 x3 سو كونترانت 5 x1 زائد 10 x2 زائد 30 x1 x3 صغر من يساوي 600 10 x1 زائد 5 x2 زائد 40 x3 صغر من او يساوي 200. دونك الباساج من هنا لهنا اول حاجه كنديرو ليها هو مينيميزاسيون، تبدل بالماكس. مينيميزاسيون الباساج من بريمال للديال مينيميزاسيون. هادو لي بي اللي كاين هنا 600 و 200 هما لي بي اللي قلنا بي 1 و بي 2 كيوليو هما في بلاصه سي 1 و سي 2 تتولي 600 اكس 1 و 200 اكس 2. دونك هذا هو التغيير الاول 600 اكس 1 زائد 200 اكس 2. وهاد 5 هاد لا لين هادي كتولي لا كولون هنايا كما تلاحظوا 5 اكس 1 زائد 10 اكس 2 زائد 30 اكس 2 اكس 3. هنا لا لين غتولي كولون هي 5 اكس 1 زائد 10 اكس 2 زائد 30 اكس 3. دونك عاوتاني هاد لا لين الثانيه 10 اكس 1 زائد 5 اكس 2 زائد 40 اكس 3. هنا لا لين غتولي هنا لا كولون 10 اكس 1 زائد 5 اكس 2 زائد 40 اكس 3. الوغ عاوتاني اشنو هو التغيير؟ هاد 1000 اللي كانوا في ماكس 1000 اكس 1 زائد 700 اكس 2 زائد 100 اكس 3 ولاو هم اللي كانوا سي 1 و سي 2 و سي 3 ولاو هما بي 1 و بي 2 و بي 3 ولاو هنايا ولات 1700 وهنا 1000. دونك هنا باين الباساج من بريمال ديال. دونك الا بغيت ترجعوا من ديال بريمال على حساب البروف اشنو قال لكم نهار الامتحان. دونك هذه هي الطرق باش انكم كتلعب من دوك هاد التغييرات اللي قلت لكم دابا من هنا لهنا ممكن ترجعوا لهنا الا بغيت ترجعوا من ديال البريمال. دونك هاد الحصه سالات، موعدنا في حصه في اقرب وقت ان شاء الله. دونك شكرا بزاف على المشاركه ديالكم وعلى المتابعه ديالكم. المهم الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع صحابكم وتابوناو معايا في لاشين اللي باقي ما تابوناو. وشكرا بزاف والله يوفق الجميع وينجحكم ان شاء الله. الى اللقاء.